وبركاته. وحشتوني قوي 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 يا جماعه، توحشوني. بصوا بقى النهارده انا جايبه ايه، جايبه لحمه، ورحت جبت باميه، وجبت خضره، جبت حبه حاجات كده. ماشي. عشان ايه النهارده قلنا هعمل عيش بلحمه بصراحه، علشان احنا زهقنا من الطبيخ، مش عايزين ياكلوا طبيخ ولا ياكلوا حاجات. نعمله ايه النهارده؟ خلاص نعمله بقى عيش بلحمه ان شاء الله كده. بصوا بقى انا رحت جبت ايه، جبت اهي اللحمه معايا، جبت كيلو لحمه اهو، لحمه مفرومه. وجبت بقى الخضره دي معايا اهي، بقدونس. وجبت بقى قطعه النعناع، عارفين انا بحب بقى الشاي بالنعناع، ما بحبش ايه اشربه من غير نعناع. بصوا، ودول بقى ايه، كل دول بقى ايه البقدونس اهو، كل دول البقدونس اللي انا هخرطه بقى ايه على اللحمه. بس هجيب بقى حاجه كده، صينيه كده، عشان اغسل البقدونس واغسل البصل. ماشي، اشمر بقى كده عشان استعد. ماشي. بس هجيب حاجه كبيره كده حلوه. ماشي، وهحطها كده، احط البقدونس ده، هغسل ربطه النعناع. اوعي توسع. بصوا بقى الباميه، بصوا جبت بقى الباميه دي، جبت كيلو. قلت بقى ايه هقمعها الباميه دي، وهحطها بقى ايه في اكياس كده، واحطها في الفريزر، واسيبها كده ايه لما احب اعمل بقى لحمه. بحب لحمه ايه بالباميه باللحمه، بتبقى حلوه، بحبها قوي اللحمه بالباميه بالزيت. سبتها بقى كده تخليها. هجيب بقى بصلتين حلوين كده، عايزه اجيب بصلتين حلوين واخرطهم كده. بصوا 3 بصلات اهو، اهو 3 بصلات حلوين كده. دول بقى انا ايه هخرطهم على اللحمه. عايزه اجيب بس ايه سكينه. وانا هبشرهم، يعني هبشر ايه البصل ده. هغسلها بقى غسله حلوه كده، البصلايه اللي انا قشرتها دي. انا غسلت بقى البصل وغسلت الخضره. بصوا اهو. ماشي، اجيبهم كده احطهم بقى في الصينيه دي كده. البصل ده انا هبشره. ماشي اهو كده. اهو كده. هفضي بقى اللحمه بتاعتي، انا جايبه كيلو. هخرج بقى ايه الخضره، وبعدين هعمل البصل. الخضره بتاعتي كده بصوا اهو، هعمل 2 انا جايبه خضره ياما. بصوا بقى، هعمل بقى ايه الاول البقدونس. الخضره البقدونس ده بيخلي العيش بلحمه حلو.
السكينة باردة. عملت بقى ايه اول اتنين، ماشي. فاضل ايه الاتنين التانيين اللي باقيين معاهم. بصوا بقى خرطت البقدونس على اللحمه اهي، هركنها بقى على جنب كده. هجيب بقى ايه، ثلاث بصلات بقى هبشرهم بقى ايه كده. ماما ايه هات كوبايه. خد هات لي اشرب انا كمان، انا ساقعه، ماشي. البصل حامي، حسيت حامي قوي البصل. اخر حته بقى معايا في البصله دي بقى ايه، هفرطها. البصل حامي بصوا خلاني هي مسحسحه بصراحه. بصوا خلاص بقى ايه، خلصت البصل كده كله. حامي البصل بصوا اهو. البصل هحطه بقى ايه، سامحوني بقى سامحوني. بصوا شايفين كده، بصوا بقى البهدله بقى، كل البهدله دي بقى ايه عايزه تتشيل بقى ايه. هحط ملح. هحط شطه، بس بقى ما عندي شطه بقى حاميه. بصوا عامله شكلها عامل ازاي، بصوا. بس انا بحب العيش بلحمه حامي، ماشي. حتى العيال كده برضو يعني ايه، لو عملت حاجه كده مش حاميه يقولوا لي لا مش حلوه، انت ما حميتهاش ليه. بصوا بقى وجايبه بقى ايه بهارات. دي 11 نوع من البهارات بس مطحونين على بعض، ريحتها خطيره، ريحتها خطيره بصراحه. جبتها ايه بقى من عند العطار، 7 بهارات. 11 بهار، 11 بهار مش 7، 11 مضروبين كلهم مع بعضيهم كده، مخلوطين مع بعض. بصوا ريحتها حلوه قوي. بتخلي بقى طعم اللحمه المفرومه حلو قوي. بصوا دي بقى بتتحط على اللحمه المفرومه، فراخ محمره، يعني بتخلي الاكل طعمه حلو. بس هنا ماشي.
هخلط بقى كل ده مع بعض. بسم الله الرحمن الرحيم. هتحط ماما. حته ايه دي نيه تخرب بيتك. لا مش دعوة. نسيها يا ماما. ماما هتحط. هينفذ. ما تمشيش. بص بقى عملتها ازاي، عجنتها مع بعضها كده. بص بقى هعمل كور كده، ما هعمل هتغير. كور كده صغيره. ماشي. طبعا عشان ايه هعملها لها عيش بلحمه. طبعا في الفرن بقى ايه، عندنا فرن تحت البيت بنزل ايه بعمله فيه. بص هعملها كده كور عشان كل رغيف احط فيه الواحده بتاعته. ماشي. اركنها كده على جنب بصوا كده كده. الباستا كان حامي قوي بقى، خلي العناية والله حرقاني قوي. بصوا بتبقى كده. بصوا بقى البهارات اللي انا حطيتها لها مخليه ريحتها جميله قوي. نجيب بقى ايه الصينيه، فين الصينيه؟ اغسل بس الصينيه دي. بصوا الصينيه دي بس كده. احط برضو ايه فيها كده، ارص فيها شويه. اعملها حلو كده عشان يبقى الرغيف ايه مليان، ما يبقاش كده فاضي. بصوا كده. عايزه ابقى اعمل لكم مره مكرونه كده بشاميل، عشان في ناس طلبتها مني نعملها. وانا ان شاء الله كده ربنا يسهل ابقى اجيب الحاجه بتاعه المكرونه كده واعملها ان شاء الله. بصوا بقى كده اهو، بصوا يعني ما شاء الله كيلو قطع معانا ياما. خلاص كده. خلاص كده انا خلصت كده ايه
اللحمه اللي معايا، بسم الله ما شاء الله. بصوا بقى هرصوها هنا كده ايه، بصوا قطعت ما شاء الله معايا هنا. هعملها بس ايه كده، هرصها بقى انا في الصينيه، هدخلها بقى ايه التلاجة، هدخلها التلاجة شويه، وقت بقى ايه منزل اروح ايه واخداهم معايا. بس كده ورصيتهم بقى ايه في الصينيه كده اهو كده. هحطهم بقى ايه في التلاجة. تعالوا بقى ايه نلم الحوصه اللي احنا فيها دي. بصوا بقى الدنيا ايه بهدلت بصل. افتح بس الميه. افتحوا بقى الكيسه نشفوا بس كده الكيسه. بصوا بقى الباميه دي عايزه ايه اعملها وانا قاعده كده، وعباها بقى ايه في كيس. عامله بطاطا طعمها حلو قوي. ايه استنى بعمل بقى ايه كوبايه شاي. دماغي وجعاني وحاسه مصدعه زي ايه، هيجيلي برد مش عارفه ليه بقى. بس هو هعمل كوبايه شاي عشان انا ايه من الصبح ما شربتش حبه شاي كده صغيرين حتى. رحت جبت العيال من المدرسه وجيت وحاسه ان انا ايه مدروخه.
حاسه ان انا مدروخه والله. بصوا بقى، كنت عامله بطاطا، بس ايه، دي اخر البطاطا كلها يعني ايه ما شاء الله اتاكلت، فسايبين بواقي. عايزه احط القلب ده في حته بس مش عارفه احطه فين. اي حاجه. جيب كوبايه بقى كده عشان افرغ الشاي. مش لاقي حته احط القلب ده. علقته في الشباك. الشاي بقى ايه والله ما قادره اقف على رجلي. اصب بقى الشاي كده واقعد كده وامع الباميه. خلاص استويت.